الاخوان، اولا مبروك علينا كاملين هاد التاهل المستحق ب7 ديال النقاط. الدراري ديال المنتخب داروا اللي عليهم، ولكن دابا دخلنا للمعقول. هولندا ربحت تونس ب3-1، ومباشرة مورا الماتش مدرب هولندا رونالد كومان خرج بتصريحات كيتوعد فيها المنتخب المغربي. نعم، نحن جاهزون لذلك. نعرف منتخب المغرب جيدا، فريق قوي للغاية، فرديات كثيرة جدا، ولكن هولندا أيضا منتخب قوي للغاية، ونحن متطلعون لتلك المباراة وستكون مثيرة للاهتمام. وعلاش هذا الماتش اللي غيتلعب في واحد التوقيت قاصح بزاف غادي يكون هو الامتحان الحقيقي لينا؟ في هذا الفيديو غادي نجاوبوا على كاع هاد الاسئلة ونفهموا كيفاش خرجت تونس باش ما نطيحوش في نفس الغلط. الا رجعنا للماتش غادي نلقاو باللي المشكل الكبير اللي طيح الاشقاء التوانسة هو قلة التركيز في البدايه. تونس خلات مساحات كبار في ظهر المدافعين، وهذا الشيء هو اللي استغلوه الهولنديين باش يماركيو جوج بيوت اول 7 دقائق. ملي كتقبل اللعب بهذه الطريقة ال rythme ديالك كيطيح وكتولي تلعب بعشوائيه، وزيد عليها القرارات الادارية اللي شتتات التركيز ديال الدراري قبل البطوله. هذا الشيء كامل درس مهم للمدرب ديالنا محمد وهبي، حيت في هذه الادوار الاقصائية اي غلطه في التمركز او سوء التغطية كتصعب عليك الماتش، حيت ما كيبقاش عندك الوقت فين تعوض وترجع في النتيجه. كومان في الندوة الصحفية هضرتو كانت واضحة وبين باللي موجد لينا مزيان وباغي يدخل يضغط من الدقيقة الاولى. هو عارف الفرضيات اللي عندنا، ولكن الورقة اللي باغي يضرب بها الدفاع ديالنا سميتها بروبي. وماذا كانت رسالة المدرب رونالد كومان لك قبل هذه المباراة؟ قال لك نحتاج القمة؟ قالها لك تحديدا؟ قال لنا جميعا بأننا يجب أن نفوز بهذه المباراة. هذا المهاجم كيلعب دور المحطة بامتياز، والبنية الجسمانية ديالو قوية بزاف، وكيعرف كيفاش يجر معاه المدافعين باش يخوي المساحة لصحابو اللي جايين من اللور. لكن باش نوقفوا هذه الخطورة محتاجين تقارب كبير بين الخطوط وتغطيه مزيانه من الاظهره، وهنا فين غنحتاجوا نصير مزراوي يكون في كامل الجاهزيه ديالو باش يعاون في سد هذه المنافذ. وفي الاخير هذا الماتش الكبير غيتلعب رسميا نهار الثلاث مع 2 الليل بتوقيت المغرب، توقيت قاصح شوية ولكن الماتش يستاهل. دابا بغيت نسمع رايكم في التعاليق، واش غتقدروا تسهروا باش تساندوا الاسود في هذا الوقت المتاخر؟ وكيفاش كيبان لكم دفاعنا قدام هذا المهاجم بروبي اللي كيتوعدنا به كومان؟ واش قادرين نوقفوه؟ خليو لي الاراء ديالكم وما تنساوش ديروا j'aime وتشتركوا في القناة باش نبقاو ديما قراب. تبارك الله عليكم وديما مغرب.